تعالوا معنا أعزائي في خلاصة موجزة عن الكون أعزائي. انظروا ماذا يقول بول ديفيز في كتابه الجائزة الكونية الكبرى صفحة 36 و 37. وأنا بعض الأعزاء يقولون لنا سيدنا لماذا أنتم تقرؤون العبارات ويأخذ وقت؟ أعزائي أنا ما أدري أنه المشاهدين والمستمعين إلي بالضرورة أن هذا الكتاب شنو بيدهم، أو عنده قدرة أنه يراجعها أين؟ في المواقع الإلكترونية، أو إذا موجودة في المواقع الإلكترونية أساسا يمكن قراءتها، أو فقط الجلد ماذا؟ وأنتم تعرفون الآن كثير من الكتب موجودة في المواقع ولكن فقط موجود شنو؟ العنوان لا يسمح لا أنه أنت تأخذ منه نسخة ولا هم تتصفح حتى تعرف ما هو الكتاب أصلا، أليس كذلك؟ سؤال، إذا أنا مضطر عندما أستشهد ماذا أفعل؟ صحيح يأخذ وقتا، ولكنه عزيزي البحث الآن مو في الوقت، البحث أنه الفكرة تصل إلى المستمع والمشاهد الكريم أو لا تصل. في صفحة 36 يقول حين تفكر أسلافنا في السماء، مراد السفاء يعني شنو؟ يعني الفلك أعزائي، تخيلوا أن الشمس والقمر والنجوم تدور حول الأرض مولانا. هاي النظرية التي كانت النظرية البطلميوسية في ما قبل الميلاد أعزائي، اللي نشأت في الإسكندرية ومصر أعزائي. لم يكن حجم الكون معروفا في ذلك الزمان، كانوا يتصورون مولانا هذه 4 نجوم وياها وانتهت القضية مولانا. وحتى اختراع التلسكوب فشل في الكشف عن الحجم الحقيقي الهائل للكون، وحتى وقت قريب لم يكن بمقدور علماء الفلك تحديد الأرقام التي يمكن بها قياس هذا الحجم. أساسا شلون نقيسه؟ بأي وحدة من الوحدات نقيس حجم الكون؟ إن شمسنا واحدة. هسه الآن يبدأ مولانا، هسه خلي أقول أنا أعطيكم إجمال عما ماذا عما يوجد في هذا الكون. وأي كون أعزائي؟ قولوا معي، وأي كون؟ بالأمس الكون المرصود لا الكون الموجود. ثم هذا الكون الذي نحن فيه، ولعل هناك أكوان أخرى ماذا؟ غير قابلة للرصد بأدواتنا العلمية. إذا قبلنا هناك أكوان أخرى تحتاج إلى أدوات شنو؟ رصد أخرى وما لا نملكها. إذن إحنا بالضرورة ماذا نفعل؟ سوف ننفيها مع أنها موجودة أو غير موجودة. مثل الآن افترضوا الآن لو فرضنا أن الروح أمر مادي كما يقول جملة من علمائنا، ونفس الإنسان أمر مادي، الطاقة أصلا غير شيء، الطاقة مجرد أمر مادي، لو مجرد مولانا مادي، ولكنه إذا لم تتحول إلى مادة أو أنه إلى حالات خاصة يمكن معرفتها أو لا يمكن أعزائي. وهكذا ذكر جملة من العلماء قالوا بأن المادة إما تكون كثيفة وإما تكون ماذا؟ لطيفة مولانا، تكون لطيفة. يعني إذا صارت لطيفة بعد لا يمكن الوقوف عليها، وإنما معرفتها من خلال آثارها أعزائي. فلعل هناك أكوان أخرى تصل إلينا آثارهم ولا نستطيع ماذا؟ أن نقف عليهم. هذا إذا فرضنا أن هناك أكوان أخرى غير هذا الكون الذي نحن نعيش فيه. هسه يلتفت ماذا يقول؟ يقول إن شمسنا واحدة من مئات المليارات من النجوم التي، خلي ذهنك، هذا ده يقوله عالم فيزياء مولانا، هذه مو كلمات السيد الحيدري، احفظ الكلمات أعزائي. إن شمسنا واحدة من ماذا أعزائي؟ من مئات المليارات من النجوم التي تؤلف مجرة درب التبانة مولانا. بعدنا احنا وين مولانا؟ في درب التبانة، في درب التبانة اللي هاي درب التبانة مولانا فيها مئات المليارات ماذا؟ من النجوم. وما هي؟ بدورها درب التبانة ما هي؟ يقول بدورها ما هي إلا واحدة من مئات المليارات من المجرات. بينك وبين الله فقط أنا أشوف أصلا يمكن تصوير لوحة نسوي نصورها مولانا المتناثرة في أرجاء الفضاء إلى حدود ما تدركه معداتنا مولانا.
يعني هذا الكون المرصود. وإلا لعله بعد 50 سنة، لعله بعد 10 سنوات نكتشف كما أسلافنا كانوا يتصورون أرضه 4 نجوم دائر مدايرها، نتصور عجيب لعد هاي مئات المليارات من المجرات اكتشفناها، مولانا نسبتها إلى الكون الموجود هي فد نقطة وأربعة حولها. ممكن أو غير ممكن. يستطيع فلكي أن ينفي هذه الحقيقة أو لا يستطيع؟ ولا يستطيع عزيز. يقول إن الفجوات بين النجوم شاسعة للغاية، حتى أن علماء الفلك يقيسونها بالسنوات الضوئية. يقول هسه أنت هنا أنا وبينك من يريدون يقيسون المسافة، بيش يقيسوها مولانا؟ بالكيلومترات لو بالأمتار. أنا وأنت الآن جالسين، إذا الآن أنا هنا وهنا أريد أقيس بين هذين الكتاب المسافة، بيش أقيسها مولانا؟ بالأمتار لو بالسنتيمترات. لماذا؟ لأن المسافة قريبة جدا. لا معنى أقول كم كيلومتر بين هذين الكتابين. يقول هذا السؤال أصلا خطأ، هذا يعني شنو كم كيلومتر؟ اسأل كم سنتيمتر، كم متر بين الكتابين. يقول بابا شنو كم متر؟ قول ايش قد مولانا؟ قول كم سنتيمتر. أما بيني وبينك كم متر؟ أما إذا سألت بيني وبينك كم سنة ضوئية، عالم فيزيائي شو يقول لي؟ يقول لي هذا بين مختل. هذا يعني شنو؟ هذا مسافة بيني وبينك 10 أمتار مولانا. تلتفت. يقول لأن المسافات واسعة، التفت جيدا، بين هذه النجوم، فاضطروا أن يقيسوها بماذا أعزائي؟ بالسنوات الضوئية. خب ما هي السنة الضوئية أعزائي؟ السنة الضوئية أعزائي خلي ذهنك كم؟ 10 تريليون كيلومتر مولانا، مو 10 مليار، يعني 12 نقطة 10 تريليون كيلومتر. هاي شنو؟ السنة الضوئية. من جانب من درب التبانة إلى الجانب الآخر من درب التبانة، يعني إن صح التعبير من شرقها إلى غربها 100,000 سنة ضوئية مولانا. إحنا بعدنا وين مولانا؟ بعدنا بدرب التبانة. ها. وأقرب المجرات إلينا، أقرب المجرات، خلي ذهنك يمي، أقرب المجرات إلينا تفصلنا عنها 2.5 مليون سنة ضوئية. واقعا تقدر تصور الأرقام؟ لا يمكن تصورها أصلا. هسه خلينا يقول هسه الآن هو يفتح يقول حتى أن علماء الفلك يقيسونها بالسنوات الضوئية، والمقصود بها المسافة التي يقطعها الضوء خلال سنة. يبلغ طول السنة الضوئية حوالي 6 تريليون ميل أو 10 تريليون كيلومتر. لتصور الأمر تصورا أفضل، نقول إن القمر يبعد عن الأرض حوالي ثانية ضوئية واحدة، وتبعد الشمس عن الأرض أكثر من 8 دقائق ضوئية بقليل. يبلغ عرض مجرة درب التبانة التي تعد من المجرات التقليدية، يعني المتعارفة، مو المجرات الكبيرة، حوالي 100,000 سنة ضوئية. وتقع مجرة أندروميدا الجارة القريبة بصفنا هنا تبعد عنا 2.5 مليون سنة ضوئية. هسه أنت 2.5 مليون سنة ضوئية اضربها في 10 تريليون كيلومتر مولانا. إذا هسه نبدي بعد 5000 مليون سنة لما نوصل لها مولانا. يعني الصواريخ اللي الآن عندنا إذا نبعث الآن إلها واحد حتى يوصل إلى حدودها بيني وبين الله بعد كم 100,000 سنة، كم مليون سنة لما نصل ماذا إليها. طبعا هسه الآن أنا ما أريد أدخل في بحث آخر، وهو أنه إذا كانت تبعد عنا 2.5 مليون سنة ضوئية، هو من يقول أنا الموجود؟ الآن ضوءها وصل إلينا بعد 2.5 مليون سنة ضوئية، فلعلها منفجرة وشنو صايرة؟ ضوءها مثل ما قبيل. يعني الآن لو فرضنا أنه 8 دقائق تحتاج الشمس لكي يصل ضوءها إلينا، في هل 8 دقائق افترضوا أن الشمس انفجرت مولانا وانتهى ضوءها مولانا. انت الضوء بعد 8 دقائق يوصل لك لو ما يوصل لك؟ ها؟ يوصل لو ما يوصل؟ يوصل. تمام؟ يوصل لو ما يوصل؟ يوصل. وهي موجودة لو غير موجودة؟ معدومة. انتهت.
ومن هنا حيف أشوف هاي ما أقولها للعز. ومن هنا في بعض النصوص أن الإمام الحجة سلام الله عليه عندما يظهر مولانا يري الناس واقعة كربلاء. هذا ممكن أو غير ممكن؟ غير ممكن. لماذا غير ممكن؟ لأنه واقعة وقعت في زمن وانتهى، موجودة لو معدومة؟ موجودة لو معدومة؟ معدومة. لا كيف يرينا؟ إلا ماخذين فيلم عنها يعني. وإلا هي الواقعة يمكن أن ترى أو لا يمكن أن ترى؟ الواقعة بما هي يمكن أن ترى أو لا يمكن؟ اللي انتهت. مثل ما الآن أنت جالس هنا بعد ما تقوم تروح أقول لك الآن سأريك جلوسه، تقول لي ما ممكن لأنه جلوسي كان في زمان ومكان معين وشنو وانتهى. الجواب لا يمكن بناء على هذه النظرية، وهو أنه الآن هذا الذي حدث في كربلاء إلى أن يصل نوره أو ضوءه أو صورته إلى كوكب آخر، صحيح انعدم ولكنه بإمكان بعد 100 مليون سنة يوصل شنو إلى كوكب آخر. ممكن أو غير ممكن؟ ممكن، مع أنها موجودة لو معدومة. هسه كيف يتصرف الإمام فيرينا الواقعة على ما هي عليه إذا صحت الروايات وله بحث آخر؟ شوفوا كيف يخدم العلم المسائل الدينية. على الأحوال خليني هسه ما أريد أخرج هواي من البحث. جيد. قال فيما يقع أبعد المجرات التي صورها تلسكوب الفضاء هابل على بعد يزيد إلى يومنا هذا. طبعا مو إلى أقول يومنا هذا يعني إلى تاريخ اللي كاتب الكتاب مولانا من ديفيز مولانا، لا أعلم تاريخ أي كاتبه. 10 مليارات سنة ضوئية. أقرب المجرات إلينا 2.5 سنة ضوئية، 2.5 مليون سنة. 2.5 مليون ومليار وين و10 مليار وين مولانا؟ ومكانات أخرى يقول لا، إلى الآن وصلنا إلى أنه أبعد المجرات عنا وصلت إلى 13 مليار ماذا؟ سنة ضوئية. ووصلنا إلى حافة الكون أو لم نصل بعده؟ لا لم نصل. ولهذا هذا السؤال مطروح فيزيائيا، لو وصلنا إلى حافة الكون ورمينا شيئا خارج هذا الكون أين يقع؟ ما أدري واضح السؤال ولا؟ هذه هنا حافة هاي المنضدة، وأنا من أرمي هذه لابد شنو؟ يقع في فضاء لابد يوجد. من هنا طرح هذا السؤال. التفتوا لي جيدا، والله ما أدري هذني أتجاوزهن لو أقف عندها ولا أقل حتى تطالعون. أن الكون في الفضاء لو الفضاء في الكون، أي منهما؟ إذا قلنا أن الكون في الفضاء الفارغ، أنت توصل إلى حافة الكون فترميه تروح وين؟ فضاءك يروح. أما إذا قلنا لا، أن الفضاء الكون هو يوجد الفضاء ما بينه، إذن خارج الكون يوجد فضاء أو لا يوجد فضاء؟ لعد أين يقع؟ متناهي لو غير متناهي؟ هذني أسئلة دي يطرحوها هم دي يطرحونها على الأحوال. هذه فت خلاصة مختصرة أنا ذكرتها للأعزاء الإخوة اللي يريدون يراجعوا.